شهدت قضية تيك توكر المثير للجدل آدم بن شقرون مستجدات جديدة اليوم الخميس 4 دجنبر اللي هو اليوم، حيث تم استدعاؤه مجددا من طرف هيئة التحقيق لاستكمال الإجراءات القضائية المرتبطة بالشكاية التي تقدمت بإحدى الهيئات الحقوقية، والتي تشمل متابعة كل من الابن ووالدته. وأفادت مصادر محلية أنه تم إسقاط تهم الموجهة إلى آدم بن شقرون، في حين تم الإبقاء على نفس التهم الموجهة إلى والدته، حيث تم فصل الملفين في وقت سابق. وقد تم إحالة ملف الأم إلى غرفة الجنايات نظرا للخطورة الشديدة للاتهامات المنسوبة إليه، بينما أحيل ملف الابن إلى المحكمة الابتدائية، حيث سيتم النظر في قضايا ذات طابع جنحي. وتوجه والدة آدم بن شقرون مجموعة من التهم الخطيرة، من بينها الاتجار بالبصر. وتوجه والدة آدم بن شقرون مجموعة من التهم الخطيرة، من بينهم الاتجار بالبشر عبر الاستغلال الجنسي، الدعارة المنظمة، استخدام وسائل التواصل الاجتماعي لنشر مواد إباحية، المشاركة في إنتاج وبيع محتوى يدور بالأطفال، إضافة إلى تهم تشهير السب والقذف والعنف اللفظي. صافي جميع التهم اللي كاين في العالم راه شدادهم هادي، يعني صافي راه مشات فيها. انا راه ما كاين اللي قتلني قد هذاك النهار ملي خرجت ليهم تعريت عليهم، هذيك اكبر تهمه خاص تدار عليها. و انا ما كنحرجش بالعكس، ولكن علاقة انه تحيد ملابس ديالها ما يمكنش. المهم ما علينا.